تبارك الله عليكم العزاز ديالي، كي درتيو؟ لاباس عليكم؟ واليوم اختكم حسنه كنشارك معكم العشاء ديالنا البسيط ديال الناس الدراوش ود المساكين. وهانتوما العزاز ديالي، راني درت دابا هنايا جوج ديال درنا المعالق العشيوه ديال مطيشه ديال الحك باش ندير la sauce الخوت، وكندير الملحة. شحال الملحة؟ على حساب الذوق. وزعما معلقه صغيرة؟ ما معلقه، لا، ما كاملاش معلقه صغيره، نص معلقه. ما كاملاش معلقه صغيرة. وكندير الفلفله السودانية اللي كيبغيها العزاز، وكندير الخل. شحال د الخل؟ الخل جوج المعالق كبار، وكنحرك الخوت على ما تذوب ليا ديك مطيشه، وغادي نديرها فوق البوطه طيب. وبقاو مع اختكم حسنه العزاز ديالي، ولا لا يخطيكم، ما كنبغي نخبي عليكم حتى شي حاجة. قلنا لا بلا ما تعذب راسك، هي مسكينه. وفا مسكينه تشهات الصوصيص. مسكينه كت لا نصوبوا لك، حيت غادي تمشي غدا ان شاء الله الرحمن الرحيم. والله الا مسكينه ما كتخسرناش. قلت لها ندير لك الصوصيط كولي عاد تمشي ان شاء الله الرحمن الرحيم. وكيجي غزال اخوتي، راه كيجي بحال الساندويتش د الزنقة، وهي فين ما كتجي كتقول لها خالتي ديري الساندويتش ديالك. والو، فين ما كنجي كيعجبني ناكل هذا الساندويتش ديالها، كديرو بحال ديال السناكات. وبصحتك وراحتك حبيبه، وبصحة المشاهدين، ما يقبلوا عليا المشاهدين العزاز. دابا شي وحده الا قالت تجي عندك وتصاوبي لها الصوصيط. تجي مرحبا بها ويا مرحبا، والف مرحبا، وبابي مفتوح شي لاي واحد. حاجة حسنا كترحب بكم. انا بوحداتي العزاز، ما رزقنيش الله الوليدات، نتوما وليداتي. وحنا وليداتك، حنا وليداتك. وكيجيو عندي بنات اختي كيكبروا بيا، الله يكبر بهم، وكيجيو عندي بحال وليداتي، وحتى نتوما خوتي وليداتي وخوتي وعزازين عليا، وراكم في القلب العزاز ديالي، ولا لا يخطيكم عليا ولفتكم، ولا لا يخطيكم عليا العزاز ديالي. وهانتوما معايا العزاز ديالي، على ما ندير الصوصيط ديالي طيب عاود، وطيب ليا الشرموله la sauce ديالي. وهانتوما مع اختكم حسنه العزاز، ما كنبغيش خصكم تجربوا هاد la sauce، راه فعلا كتجي رائعة رائعة. انا عرفتي انا راه ما باقي لحد الان ما عرفتش الطريقة والسير، واخا كنديرها في الدار ما كتجينيش بديك البنه، ما عرفتش. دابا قلت لها غنوقف حداك وغادي نشوف، وملي شفت راه نفس الطريقة ونفس القوام اللي كندير، ولكن راه ما كتجينيش في نفس اللذة، ما عرفتش علاش. العزاز ديالي، واش بلا بني كبير، بلا بني كبير، واش بحال البنات اليوم؟ بلا بني كبير كاين بنات اليوم اسلام، خصهم يديو اسلام. السر من الناس الكبار. اسلام قول سلام تطاواتي. ديال خدمت اختي الدار غادي يمشي، راه ونسني وغادي يخلي عليا القلب، والله العظيم العزاز الا غادي يخلي عليا واحد القلب كبير قسما بالله، والله العلي العظيم العزاز. ولا لا يخطيكم، واللي عنده شي الله يخليه له، واللي ما عندوش الله يجعل ربي يرزقو ويعطيه الصحيحة والعوين. ولا لا يخطيكم الحباب ديالي، وهانتوما معايا العزاز ديالي على ما وهانتوما خوتي العزاز، راني دابا درت الصوصيط ديالنا كيطيب. هانتوما خوتي راني درتو في المقله، ودرت واحد نص كاس ديال الماء، ما كندير انا فيه لا زيت لا يديك لا يخليك، لانه هو كيطلق ليدام ديالو وكيطيب ديك الماء حتى كيبقى فيه غير ليدام ديالو. دابا هذه هي الطريقة هي اللي هذه هي كدير. الطريقة انا ديالي اللي كندير كيجي في بنين. الصوصيط. وانتم المتتبعين ديالنا قولوا لنا كيفاش كديروا له، واش نتوما كديروها الطريقة ولا كتقليوه في وخليوني الزيت في ولا ال commentaire العزاز كيفاش ديالي، حتى نتوما كي كديروا له. كي كديروا له ديك la sauce ها هي دي راها غلات، راها بدات كتغلي، ما نقول لكمش والله راه كتجي رائعة رائعة. واللي بغى واللي تشهى شي حاجة يجي عند خالتي حسنه، راها كاينه في مدينة صفرو. اي مرحبا مدينة بهم يا صفرو، حنا مرحبا. كنجيو كنقنطو، مرحبا. كنجيو لعندها مدينة صفرو، راه مدينة صفرو رائعة، معروفة بالكرم الناس ديالها وبالحباب ديالها، راها ومعروفة بالاكلات ديالها عاود الشعبية والشهيوات ديالها. ناس شعبيين وناس بساطين ولاد الشعب، وكتعجبنا صراحة، كنفوجوا فيها وما كيجيناش القنط فيها. كنجيو عندي كنزول القنط اخوتي العزاز، وكيفاجئوا عليا ويعمروا عليا. وانتم كتشوفوا اختكم حسنه، ما كنبغي نخبي عليكم حتى شي حاجة حبابي، والله العلي العظيم قسما بالله الا غير درت هاد القناة هادي، والله العظيم الا حسيت بالقلب ديالي تفتح لي. والتحيه للجاليه المغربية داخل الوطن وخارج الوطن، والجزائريين خوا خوا، ما كايناش العداوة، وكنحبوهم ونموتوا عليهم، وتونس وليبيا والسعودية والدول العربية كلها. الحمد كلنا مسلمين وكلنا واحد يموت على واحد. ولا يخطيكم اخوتي العزاز، وديما اختكم حسنه راه ما غادي نخبي عليكم حتى شي حاجة العزاز ديالي. ودعموها في هذه القناة وديروا لها، شاركوا معها هذه القناة. والله العظيم الا راها محتاجاها بزاف بزاف بزاف. وكنتعرفوا الظروف ديال هاد السيدة هذه، راكم ما غاديش ترددوا كاع في المشاركة، وما غاديش ترددوا كاع ما غتبخلوش عليها هذيك ال like وديك الشيء. والله العظيم راه زعما راها كتهضر معكم من القلب. راه عرفتي ملي كتبقى بوحدها راه كتبقى في واحد الحالة لا اله الا الله، واللي لا يخلي شي واحد بوحدو. وانتم عارفين هادشي هذا زعما مزيان احسن مننا حنايا. شاركوا معاها ودعموها حتى هي، وكيعجبها تقرا لكم التعاليق ديالكم وكتفرح. والله العظيم الا كتفرح. وكنشكر واحد السيدة من فرنسا، الله يجعل ربي يخلي لها وليداتها ويخلي لها صحيحتها، دارت لي واحد التعليق راه فرحني والله العلي العظيم، قسما هي اللي شجعاتها الفرحة ديالها. الله يجعل ربي يوقف معاها ويخلي لها وليداتها. وكنشكرها من هذا الفيديو هذا، كنشكرها بزاف اخوتي العزاز، وكنعطي واحد البوسه حارة ولا لا يخطيكم العزاز ديالي. وهانتوما معنا الصوصيط ها هو قريب يطيب، la sauce ديالنا حتى هي قريبه تطيب. هانتوما كتشوفوا la sauce عاوتاني هي قريبه تطيب. وهانتوما معنا ملي وجدوا نقول لكم نوريكم الطريقة، نوريكم في النهاية ديالو كيفاش كيجي. راه كيجي رائع اكثرية مع الحرور. الفيديو الاكلة الشعبية ديال خالتي حسنه، الشعبية كتموت عليها وفاء، وكتجي فين ما جات كتقول لك خالتي دير لي الصوصيط بلا صوص، وما نقدرش ما نديرولهاش العزاز ديالي. ولا لا يخطيك، لا يخطيك. اخوتي العزاز، ها حنا درنا الصوصيط ديالنا هنا طاب، درناه قطعناه طريفات صغيورين. ها la sauce ديالنا كي كتجي، ها نتوما كتجي خاطره وثقيله وغزاله ما نقولكمش، وانتم مالي الخير اخوتي. وكنبدا نهزو la sauce ديالنا وكنديروها هكذا في الصوصيط وفي الخبز، وما تشبعوش منا اخوتي. والله العلي العظيم الا كتجي غزاله روعه ما نقول لكمش العزاز ديالي. وها نتوما اخوتي، ها هانتوما وقبلوا عليا، وانتوما مالي الخير، واللي كتوحم تسمح لي، واللي تشهات تسمح لي، ولا لا يخطيكم العزاز ديالي ما تبخلونيش بواحد j'aime. الله يعطيكم الستر وشي تعاليق زوينة بحالكم، وعاونوا اختكم حسنه، الله يعطيكم الستر عاونوني، ولا لا يخطيكم العزاز ديالي. وديما مع اختكم حسنه الجديد، ما نخبي عليكم حتى شي حاجة العزاز ديالي، وراكم في القلب. ها نتوما خوتي، ها ولا لي حوجكم، نتوما مالين الخير. وما نقول لكمش كي كيجي هذا الكاسكروط، والله العلي العظيم الا كيجي غزال واقتصادي، قسما بالله الا غزال واقتصادي وما تشبعوش منه. ها نتوما خوتي العزاز، ها الكاسكروطات ديالنا وجدوا، وقبلوا على اختكم حسنه. وديما ما تنساونيش، الله يعطيكم السر، وديما ديروا ال j'aime و les commentaires وبارطاجيو، الله يعطيكم السر مع عائلتكم ومع احبابكم، ولا لي يخطيكم اخوتي، وراكم في القلب وعزازين وغاليين. والفيديو ان شاء الله القادم.